بسم الله الرحمن الرحيم. عسلامة. أول حاجة نبدأ بها نعطي صوتي كان للي باش يحسن القفة متاع الزوالي، نعطي صوتي للي باش يحسن الصحة، نعطي صوتي للي باش يريق البلاد. رانا بقبقنا، رانا مشينا بربي. وأهم حاجة في اللي باش نعطي له صوتي ينقصوا شوية السرقة، على خاطر السرقة حالة غريبة. أول بلاد في الدنيا نشوف اللي الشعب يصرف على الدولة، مش الدولة تصرف على الشعب. تضحك انت. استناني. برشا حاجات يلزم يحسن تونس في كل شيء، في اي حكاية، ماء، ضوء، كري، كل شيء. ناس مبقى، ناس تعيش تحت اسفل السافلين. تونس مشات، اللي باش يجي باش يريقل تونس ويحسنها بمشاملها وبكل شيء باللي فيها الكل، يتفضل مرحبا بيه، نعطيوه صوتنا. اذا كان العكس راهو حتى واحد ما ياخذ حتى ربع صوت.